فيلم اكوامان اند لاست كيندم هو الجزء الثاني من فيلم اكوامان والفيلم الاخير في عالم دي سي القديم الدي سي اي يو. وافضل طريقه لنوصف بيها الفيلم ده هتبقى ان الفيلم ده هو اكتر فيلم بيعتمد على السي جي اي في تاريخ افلام هوليوود. في كل مشهد في الفيلم تقريبا في حاجه كمبيوتر جنريتد معموله علشان تشد انتباهك. اوشن مونستر، اوشن ماركت بليس، مطارده سريعه تحت الميه، اخطبوط كوميدي، ديزرت مونستر. وتفتكروا كده خلصنا؟ لا، احنا في عندنا جنود سمك قرش، اسماك موسيقيين، غابه مليانه وحوش متحوله عملاقه، الات دكتور اوكتوبوس، سي جي اي فايتس، اليمنتال مانيبيوليشن اوف بيبي بي. الفيلم ده كان فيه كل حاجه، وكل الحاجات دي كسي جي اي بصراحه كانت كويسه. في الوقت الحاضر احنا بنشتكي من ان السي جي اي في معظم الافلام شكله بيبقى وحش، لكن الفيلم ده وفي بعض الاحيان المناظر فيه كانت فعلا كويسه، خصوصا الاندر ووتر سينماتوجرافي. جايز لان المستوى اللي موجود حاليا اصلا مش عالي قوي، لكن مهم. ولما يبقى عندك فيجوالز كويسه ومخرج عارف ازاي يعمل مشاهد وعلاقه طريفه ما بين اتنين تخلي متابعتها سهله، المفروض يبقى انت عندك فيلم كويس، صح؟ المشكله ان اكوامان اند لاست كيندم مش مجرد فيلم عادي، ده جزء تاني، ومش برضو اي جزء تاني، ده الفيلم الاخير في عالم. وكنهايه ككونكلوجن كنهايه عالم، الفيلم ده فشل من كل النواحي. اهلا بيكم، معاكم محمود اسامه من قناه ايجيبشن نيرد، والنهارده معانا فيلم اكوامان لاست كيندم. هنبص عليه عشان نحاول نتعلم منه ونشوف عمل ايه صح وعمل ايه غلط. واجاوبكم على سؤال، هو ليه باشا؟ لما تبقى جزء تاني يبقى انت لازم تستغل الماضي علشان تبان اكبر من الماضي. مش شرط تبقى اكبر بالفعل، لا، انت على الاقل لازم تبان اكبر، والا في الحاله دي انت مش هتبقى خطوه اخيره للنهايه، لا، انت هتبقى واقعه في النص. وعلشان الفيلم يبان اكبر لازم يبقى فيه 3 حاجات: لازم يبقى اسرع، لازم يبقى اشد، لازم يبقى اقوى. واللي الفيلم ده مفيش فيه اي حاجه منهم. فتعالوا اقول لكم ازاي الفيلم ده ما قدرش يستغل الماضي علشان يطلع لمرحله اعلى، فما استحقش ان الناس تخش الفيلم. اولا، جزء تاني لازم يستغل السرعه اللي انتهى عليها في الاجزاء اللي قبله علشان يطلع لجير اعلى منها، ودي حاجه الفيلم ده ما عملهاش. لا، ده هو اختار ان هو يبتدي من الصفر. تعالوا اوريكم قصدي. لو بصينا على المقدمه على سبيل المثال هنلاحظ ان كل حاجه بيتعمل لها ريست. اكوامان عايش كملك تحت البحر وكأب على الارض، مفيش حاجه بتحصل، ما بنتقدمش لقدام، هو بس بيتكلم عن حياته وبنشوفه وهو بيعيشها. نفس الشيء على جانب الشر، عندنا بلاك مانتا بيدور على اتلانتيك تيك عشان يصلح الباور سوت، لكن بدون اي تقدم من اي نوع. بنشوفه واقف بيبص على البدله، بعدها عالم واقف في التلج، بعدها العالم بيقع وحاجه بتهاجمه، بعدها مانتا وصل وغاص تحت الميه علشان حاجه تهاجمه، بعدها لقى بالصدفه الدارك سترايدنت اللي محدش قال لنا عليه قبل كده. ثم عندنا تايم جامب 5 شهور في نص الفيرست اكت. نايس. الفيرست اكت مش طويل، ومع ذلك احنا حاسين ان الفيلم شغال بقاله ساعه لان مفيش اي سرعه. اكوامان ما ظهرش في الفيلم تقريبا في الفيرست اكت لان مفيش اي حاجه يعملها، وفضل على الوضع ده لحد الهجوم على اتلانتس في السكند اكت. واننا نبتدي من الصفر دي حاجه مش وحشه بالنسبه للجزء اول، ولكنها مشكله بالنسبه للفيلم المفروض يبقى على هاير جير، وكانك سايق عربيه في سباق واول ما اديت الغيار التاني رجعت تاني وقفت عشان تبتدي من الاول، ومش هو ده اللي انت عايزه. انت عايز سرعه اكبر من اللي انت كنت عليها. على سبيل المثال مثلا عندنا فيلم دارك نايت اللي بدأ بان باتمان مخلي كل عصابات جاثم على البانيك مود لدرجه ان هم عايزين اي حل باي طريقه. Assuming Batman left anyone to buy from. I want to hear proposition. عايزكم تتخيلوا فيلم دارك نايت ده بقى لو كان بدأ بان باتمان واخد اجازه وما بيعملش اي حاجه وما ظهرش في جوثام من سنين لحد ما في تهديد جديد ظهر عشان هو يرجع تاني في السكند اكت. هل تفتكروا الفيلم كان هيفضل في نفس مستواه؟ ومع ان هو ده اللي حصل في دارك نايت رايزز، لكن ده كلام تاني لفيديو تاني. المشكله باكوامان لاست كيندم بقى انه على سرعه اقل، هو تخلى عن السرعه اللي اخدها من الجزء اللي فات عشان يبتدي من اول وجديد. عندنا بلاك مانتا على سبيل المثال اللي فيه عنده هدف انتقامي من اكوامان، ولكنه بسرعه تخلى عنه. بلاك مانتا عنده هدف انتقامي من اكوامان لكن بسرعه تخلينا عنه. في البدايه هو عايز يصلح بدلته علشان يقتل اكوامان، لكنه لقى حاجه تانية وبدأ يعمل حاجه تانية. كره الاكوامان ما عادش هو اللي بيحركه، بل في النهايه اكتشفنا ان مش هو اللي بيتحرك اساسا، ده الدارك سترايدنت مسيطر على عقله. هو مش بيأثر على عقله وبيضخم دوافعه زي ما في شانغ شي مثلا، لا، احنا بنتكلم عن شرير جديد ما نعرفش عنه حاجه بيسيطر على عقله علشان يسيطر على العالم.
and wield his trident, but you're only half the man he was. نفس الشيء بالنسبه لاون اللي في عنده منافسه قديمه مع اكوامان، لكن هنا ما عادش فيه عداوه. هو مش بيخطط لانه ياخد الحكم مره تانية منه مثلا، هو ما حاولش يخونه او يعمل اي حاجه ضده، هم بس عمالين يضايقوا بعض طول الفيلم. وما كانش فيه غير مشهد واحد بس في النهايه واكوامان ما كانش طرف فيه اساسا. بعدها كان في سيطره عقليه تاني برضه. ومرة تانية لما تبقى جزء تاني، وخصوصا لما تبقى فيلم أخير، ما ينفعش سرعتك تبقى أقل. سباق عجل في الشارع هيبقى فيه سرعة وهيبقى ممتع، ولكن مش هيبقى له أي طعم لو كنت قبله في سباق عربيات. ودي حاجة تزعل لأن الحل كان بسيط. بدل ما نبدأ مع أكوامان وهو ما بيعملش أي حاجة، بدل ما نبدأ مع بلاك مانتا وهو ما عندوش أي خطة للانتقام من أي نوع، كنا كملنا على اللي انتهينا منه. كنا نشوف مانتا وهو بيغوص علشان يدور على الدراك ترايدنت، وتوضح إن هو بيدور عليه مخصوص علشان يقدر يتفوق بيه على الجولدن ترايدنت اللي أكوامان لقاه في الفيلم اللي فات. وبعدها تنقل أكوامان اللي عايش حياته الجديدة، ولكن في مشكلة هو محتاج إن هو يتعامل معاها. كأن مثلا في حد بيخترق أماكن تحت المية المفروض البشر ما يقدروش يوصلوا لها، وهنا انا قصدي على بلاك مان. حتى وقتها كان ممكن تخلي مشكله البشر ليها لازمه زي ما في الجزء الاول، بدل ما انت رميتها في الجزء ده وما شفناهاش غير في اخر الفيلم خالص. I am Aquaman. اللي عايز اوصل له انك لازم تحافظ على سرعتك، لانك لو مش اسرع من اللي فات فانت ابطأ، ولو انت ابطأ مش هنحس ان انت خطوه اخيره للفينش لاين، لا انت هتبقى اكسترا لاب. ثانيا جزء تاني المفروض يبقى بيلعب في مستوى اصعب من الاجزاء اللي قبله من ناحيه المشاعر والمخاطر والتحديات وكل حاجه، ودي حاجه الفيلم ده ما عملهاش، لا ده كل حاجه تقريبا اقل. اكبر مثال على كده هو التون الكوميديه الخفيفه بتاعه الفيلم اللي قللت من حده المشاعر اللي كانت عندنا من ناحيه بعض الشخصيات. تعالى اوريك قصدي. ايوه حياتك اليوميه كملك اتلانتس مقبوله نوعا ما، وعباره عن انك تتعامل مع البيبي بي. ايوه احنا اعداء وفي بينا تاريخ طويل، لكن احنا تخطينا المرحله دي خلاص. ايوه انت قتلت والدي وما بعملش حاجه في حياتي غير اني عايز انتقم منك، لكن مفيش مشكله لما اقصف جبهتك. You can't lead him like that. You need to live so you can kill that son of a bitch. First you steal your brother's throne, then you steal his woman? Aquaman, shame on you. وعلشان نبقى واضحين الفيلم ده كان عايز يبقى كوميدي، ولكن المشكله هنا ظهرت لما الكوميديا دي جردت كل حاجه من مشاعرها. من الصعب اني اخد احتماليه عوده اورم لشخصيته الشريره على محمل الجد، واحنا طول الفيلم عمالين نبوظ في صوره الشخصيه، سواء عن طريق اننا بناكله صراصير او عمالين بنتريق عليه. انا مش عارف اصدق ان الشخص ده ممكن الجانب الشرير بتاعه يظهر تاني باي شكل من الاشكال. جزء تاني ممكن يبقى فيه كوميديا، ولكنها مش لازم تزيد عن حدها لدرجه ان هي تبوظ كل المشاعر اللي كانت عندنا لشخصيات قبل كده، لان المشاعر اللي عندي من قبل كده مش المفروض تبقى اقل. Either you kill your brother or you die. No way. I don't think so, pal. That's not how this works. المثال التاني على ان كل حاجه في الفيلم ده سهله هو العواقب، واللي مش موجوده اساسا في الفيلم ده. تعال اوريك قصدي. الاشرار هاجموا اتلانتس بسلاح جديد، لكن كل اللي عمله انه خلى والدة اكوامان يغمى عليها. بلاك مانتا هاجم مرات اكوامان بالليزر، لكن كل الدمج اللي عمله هو حروق على جسمها اختفت تماما في المره الثانيه اللي هنشوفها فيها. بلاك مانتا راح يقتل والد اكوامان زي ما اكوامان قتل والده. I'm gonna leave you alive so he can watch you die. ولكن حتى دي معرفش يعمل. The medics have stabilized his condition. He will be okay. مفيش اي عواقب حقيقيه في الفيلم ده من اي نوع. انت استحاله تحس ان في اي حاجه وحشه ممكن تحصل لاي حد في الفيلم اصلا. وانا ما بقولكش اقتلي كل الشخصيات الرئيسيه والبيبي والكلب كمان، لكن جزء تاني وفيلم نهائي بالتحديد لازم يديني احساس ان دي حاجه ممكن تحصل فعلا. الشخصيات الرئيسيه ممكن تموت، احنا دلوقتي في نهايه اللعبه والعواقب بقت اكبر من اللي كانت قبل كده، والفيلم ده مفيش فيه الكلام ده، لا ده كل حاجه اقل. المثال الثالث على سهوله كل حاجه في الفيلم ده هو التحديات. تعالى اوريك قصدي. اكوامان راح عشان يحرر اورم من سجن في الصحراء، وفجاه خلاص وصل ببدلته الخفيه، وخلاص لقاه، وخلاص خارجين، وخلاص خرج. اكوامان راح علشان ياخد معلومات من سمكه 2 طن، ضرب بسهوله شويه حراس وخلاه يقول له المعلومات اللي هو عايزها. اكوامان واورم رايحين يخترقوا مخبأ الاشرار
لا ما تخش في بالك، هما وصلوا خلاص. علشان نبقى واضحين انا بقولش ان الفيلم ده مفيش فيه عقبات، لان فيه عقبات، ولكن اللي بقوله انها في مستوى اقل، كانك بتلعب فيديو جيم على مستوى نورمال وبدل ما تطلع لهارد نزلت لايزي. مفيش مشهد واحد في الفيلم كله ممكن يخوفك على ان البطل او اي حد من الشخصيات ممكن يموت. لا مفيش اي حاجه اصعب مهما كانت العقبات تبان قدامك على الشاشه حجمها كبير، ولكن مفيش احساس بده. اللي عايز اوصل له ان جزء تاني لازم يكون اصعب من الاجزاء اللي قبله، وده معناه اننا نرفع المستوى، الصعوبه، المشاعر، التحديات، المخاطر، العقبات، كل حاجه لازم تكون في ليفل اعلى، لانك لو مش اكتر فانت اقل، ولو انت اقل فانت مش كلايماكس لكل حاجه جت قبل كده، لا انت مجرد قصه جانبيه حصلت في السكه. ثالثا جزء تاني لازم يستغل القوة اللي كانت موجودة قبل كده ويبني عليها عشان يطلع لليفل قوة أعلى، ودي حاجة الفيلم ده ما عملهاش، ولكن علشان نكون واضحين احنا في حاجات كتير في الفيلم ده ما شفناهاش قبل كده. بلاك مانتا مع الدارك ترايدنت، ودي حاجة تخليه مختلف عن قبل كده. في جيش من الوحوش مملكة أتلانتس القديمة كانت مخبياه، وده تهديد مختلف عن اللي كان قبل كده. في عندنا الكراكن، في عندنا غزو على أتلانتس، ودي حاجة ما حصلتش من مليون سنة. بشكل سطحي احنا في انشارتد تيريتوري، احنا في منطقه ما شفناهاش قبل كده. المشكله ان العوامل دي ما تقارنتش بالعوامل اللي كانت موجوده في الفيلم اللي فات علشان تبان كانها في ليفل قوه اعلى منها. ايوه بلاك مانتا مع الدارك ترايدنت، لكنه ما اتبناش بناء على الجولدن ترايدنت اللي اكوامان لقاه في الفيلم الاول. مفيش مشهد ان الدارك ترايدنت ده كسر الجولدن ترايدنت نصين مثلا، مفيش اي حاجه توضح ان الترايدنت الجديد ده اقوى من القديم، بل ان اكوامان ما كانش معاه الجولدن ترايدنت طول الفيلم اساسا، فعلشان كده لما دمر بيه الدارك ترايدنت في اخر الفيلم المشهد ما كانش ليه اي وزن، لان احنا مش عارفين ان في اي اختلاف في ليفل القوه ما بين الاثنين اساسا. نفس الشيء بالنسبه للحاجات الثانيه اللي اتكلمت عنها. وجود الكراكن في الفيلم يعتبر كول، ولكنه ما عملش اي حاجه غير انه هاجم مساعد بلاك مانتا الجديد اللي انا مش فاكر اسمه في اول الفيلم، حتى لما ظهر في النهايه كل اللي عمله ان مسك رجل الاتلانتيان جنرال علشان يتقطع المجس بتاعه وبعدها يختفي تماما. الكراكن ما عملش اي حاجه مع اي شخصيه او اي وحش احنا عارفينه علشان يثبت ان هو في ليفل قوه اعلى، بل انا ما اعتقدش اساسا ان هو اقوى من الوحش اللي كان موجود في الفيلم الاول. جيش الوحوش اللي موجود تحت المايه ده مخيف، ولكنه نفس الشيء، هو ما عملش اي حاجه مع اي شخصيه احنا عارفين مستوى القوه بتاعها علشان يثبت ان هو في ليفل اعلى. لا هو ما ظهرش غير في اخر الفيلم اساسا، ووقتها الجيش اللي كان موجود في الجزء الاول قدر ان هو يقف قدامهم عادي جدا يعني، وبنفس الاحداث اللي كانت موجوده في الجزء الاول. بل انا ما اعتقدش ان جيش الوحوش ده اقوى من جيش الوحوش اللي كان في الجزء الاول باي شكل من الاشكال. بلاك مانتا اخترق اطلانتس، ودي حاجه ما حصلتش من مليون سنه، لكن ما حصلش فيها حاجه غير ان افراد عيله اكوامان اتضربوا شويه، ودي حاجه حصلت قبل كده. بل انا ما بيتهيأليش اصلا اننا بنينا فكره ان اطلانتس مكان ما حدش بيقدر يخترقه. بس لحظه واحده، هو مش الشرير اللي في فيلم جاستس ليج اخترق اطلانتس عشان يسرق المذر بوكس؟ فيبقى احنا هنا عمالين بنهري في ايه اساسا؟ No king has allowed the great city wall to be breached in 100 generations. 100 generations? Really? اللي عايز اوصل له ان ليفل القوه في الفيلم ده على نفس مستوى او اقل من ليفل القوه اللي كان في الفيلم اللي فات، ودي حاجه مش كويسه بالنسبه للنيو شابتر، ما بالك بقى في فاينل شابتر. احنا بنحارب بلاك مانتا مره تانية، لكن المره دي الموضوع مش مهم زي المره اللي فاتت. عندنا اوشن كينج كفاينل بوس فيلن، لكن المره دي المعركه معاه اقل قوه عن اخر مره واجهنا فيها اوشن كينج اساسا. عندنا ارثر اللي بقى ملك اتلانتس، ولو بوظ اي حاجه هيطردوه ويخلوه يتخلى عن العرش، ولكن وقتها ايه اللي هيحصل؟ هنرجع تاني لنفس اللي كنا فيه الجزء اللي فات، بمعنى ان مفيش اي مستوى قوه او اهميه موجود في الفيلم ده، مفيش اي مستوى جديد ممكن افعال الشخصيات توصل له في الجزء ده، مفيش تهديد نخاف منه اكبر من اللي فات، مفيش اوشن مونسترز نخاف منها اكتر من اللي فاتت. وكنهايه ككونكلوجن دي حاجه مش مقبوله بالمره، واعلى ليفل من الرياكشن انت ممكن تاخده من الجمهور على الفيلم ده هو Okay.
وهو ده اكوامان اند لوست كيندم. انا فاهم ان مشاكل امبر هيرد عملت مشكله كبيره للفيلم ده جدا، لان الفيلم اتعاد تصويره واتغير فيه حاجات كتير لمحاوله تقليل مشاهد زورا في الفيلم، لكن انا ما اعتقدش ان محاوله ازاله شخصيه واحده من الفيلم ممكن تبوظه بالمنظر ده. فلو انت مؤلف وبتالف جزء تاني او بتالف نهايه العالم، ما تنساش تبقى تاخد بالك من الاخطاء دي، والا فيلمك مش هيبقى نهايه تستحق ان الجمهور يخش عشانها الفيلم.